ركز معايا بسرعة كده. عندك نطق حرف السي إذا جاء بعده إي أو آي أو واي زائد حرف ساكن ينطق سهل كالأمثلة الآتية. عندك آيس كريم، ورا السي حرف الإي وبعدين السي بعدها حرف ساكن. سايكل، سايكل، سي واي وبعدين السي حرف ساكن. سينما، سينما، سي آي وبعدين الإن حرف ساكن. قال لك كمان إذا جاء بعدها إي أو آي أو واي زائد حرف متحرك من الفاولز تنطق شه. مثال ancient، ancient قديم، سي بعدها اي وبعدها حرف متحرك. precious، precious، سي اي وبعدين الاو حرف متحرك. delicious، delicious، سي اي وبعدين الاو حرف متحرك. خلاف ذلك تنطق ك، خلاف ذلك تنطق ك، زي كات، زي كير، زي كوك، زي كراي. ركز معايا بعد اذنك ازاي ننطق حرف الجي. حرف الجي يا اما بيتنطق جي يا اما بيتنطق جا. هنعرف دلوقتي ازاي. حرف الجي لو جا بعديه اي او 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 يو هيتنطق جا. اما حرف الجي لو جا بعديه اي او اي او واي يتنطق جا. هنوضح في الامثله سريعا. عندي اول حاجه جاي بعدها اي، عندك جيم لعبه، عندك جيت بوابه. حرف الاو عندي جوت معزة، عندي جود جيد. حرف اليو عندي جن سلاح أو بندقية، وعندي جم لبانة. قال لك كمان حرف الجي إذا جاء في آخر الكلمة لوحده كده ينطق جه، زي سينج، زي مج، زي دوج. الناحية التانية حرف الجي هيتنطق جي إذا جاء بعده إي أو أي أو واي زي الأمثلة اللي قدامك. أول حاجة عندك الإي جنرال، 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 genius، genius، genius. danger، danger، danger جا بعديه اي في الكلمات الثلاثة. هنا هيجي بعديه اي. engine، engine، جي اي. magic، magic، جي اي. giraffe، giraffe، زرافة، جي اي. قال لك برضو الواي زي جيم، جيم، جي واي. apologize، apologize، جي واي. energy، energy طاقة. ركز معايا بعد اذنك. عندك الصوت ش. صوت ش ليه اشكال كتير. اول شكل ليهم واسهل شكل ليهم اللي هو الاس اتش اللي هي بتتنطق ش. الاس اتش بتتنطق ش زي ما قلنا قبل كده في كلمة شاب، تيجي في اول الكلمة يا في نص الكلمة يا في اخر الكلمة. زي شاب سفينة، زي تي شيرت، تي شيرت، زي فيش سمكة. قال لك كمان ممكن تبقى حرف الش يتنطق لو جالي المقاطع اللي قدامي دي. سي اي اي تنطق ش، سي اي اي تنطق ش، سي اي او تنطق ش. ازاي يا مستر؟ اديني مثال. حاضر. عندك اول مثال للسي اي اي عندك سوشيال، سوشيال ميديا، سوشيال ميديا. عندك سبيشال، سبيشال، سبيشال خاص او خصوص. عندك اوفيشال، اوفيشال، اوفيشال رسمي. طب السي اي اي تتنطق ش ازاي؟ عندك مثلا ancient، ancient قديم، ancient. عندي efficient، efficient، efficient مؤثر. طب السي اي او تتنطق ش في الكلمات اللي قدامك. عندك delicious، delicious، delicious لذيذ الطعم. سي اي او، سي اي او delicious. عندك precious، precious، precious غالي او ثمين. طيب الشا برضو بتتنطق شا في الحالات التانية دي. تي اي اي تنطق شا، تي اي اي وتي اي او. ازاي؟ عندي essential، essential اساسي. Egyptian، Egyptian، Egyptian مصري. التي اي اي تنطق شا زي patient، patient صبور او مريض، patient. التي اي او تنطق شا زي action، action، زي ambition، ambition طموح أو الطموح. dictionary، dictionary، dictionary قاموس. ركز معايا بسرعة لو سمحت. عندك الصوت شه بيتنطق شه في الاس اتش زي ما احنا عارفين من واحنا صغيرين. شاب زي تي شيرت، زي فيش، يا اما في اول الكلمة يا في نصها يا في اخرها. قال لك كمان في مقاطع حروف تانية بتتنطق شه زي الاس يو والاس اي او ان والاس يو ار اي هتتنطق شه بس لو ما جاش قبلها حرف متحرك. اما لو جاء قبليها حرف متحرك هتتنطق جا.
طبعا الحروف المتحركه الخمسه اللي احنا عارفينهم A او E او I او U زي الامثله الموضحه قدامك على السبوره. عندي اول كلمه شور متاكد او بالتاكيد مفيش قبلها حرف متحرك. عندي شوجر سكر. عندي تيشو منديل قبلها الاس حرف ساكن. عندي سيشن جلسه. عندي الاس اي او ان قبلها الاس حرف ساكن. عندي بيشن برضو قبلها الاس ساكن. عندي اكسبريشن التعبير اكسبريشن اس اي او ان قبلها الاس ساكن. نيجي بقى الناحيه الثانيه، عندك المقاطع دي بيجي قبلها حرف متحرك فهتتنطق جا. عندي هنا الاس يوجوال جاء قبلها اليو حرف متحرك يوجوال فيجوالي مرئي. اوكيجن هنا الاس جاء قبلها الاي متحرك. هنا برضو الاس اي او ان جاء قبلها الاي متحرك اوكيجن. هنا عندي تلفزيون قبلها حرف الاي متحرك. اخر كلمه عندي تريجر اللي هو الكنز الاس يو ار اي قبلها حرف الاي من الحروف المتحركه. شكرا.